5 درهم بس؟ 5 درهم. ايوه 5 درهم. 5 درهم. ايه 5 درهم من الجمعة 16 يناير حتى 24 يناير. بمناسبة الافتتاح أي كيلو أو نص كيلو هتاخد نفس الكمية عليه 5 درهم بس. اي نوع سمك، جمبري وسط، جمبري كبير، جمبري جامبو، حتى كابوري. 5 درهم بس. بتست وخدمه مختلفين. احنا مش بنبيع سمك، احنا بندوق اهل ابو ظبي حلاوه السمك بخبره 30 سنه من بحر بورسعيد. العرض داخل المطعم. بكل ثقه بنقول فيش مدرسة بحرية في أبو ظبي.